السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. قال الناس وما زلنا نطالب بالصبر وعدم الاستعجال. كل شيء هيجي بإذن الله. كل واحد بالنسبة لنا شخص مهم جدا. مصر محتاجة لكل واحد فينا في الأيام اللي جاية. محتاجين كل الناس وأمان الناس أهم حاجة في المراحل الأولى دي. أمان الناس أهم حاجة في المراحل الأولى دي. كل اللي عاوزينه أكثر سيتحقق بإذن الله. لكن في ناس قرروا ينزلوا في ميدان التحرير، وكان في مقدمتهم الشاب أحمد محيي عبد العاطي، واللي قرر بصورة فردية انه ينزل يتظاهر في ميدان التحرير، ودي كانت كلماته اللي وجهها للشعب المصري كله من ميدان التحرير. أنا دلوقتي في ميدان التحرير. من وجهة نظري البسيطة كده ومن رؤيتي للموقف إن في صحفيين كتير أجانب موجودين في الميدان. ما تخافوش، محدش بيحب يفضح نفسه. وجود الصحفيين ده بيحميكوا. احنا مش بنستعين بالأجانب ولا حاجة، احنا بنستعين بعين تكون شاهدة على الأحداث وتشوف اللي بيحصل لنا. أنا دلوقتي في ميدان التحرير وبقول له يا سيادة الضابط أنت كذاب، واللي بعتك كذاب. مش بالذل هشوفكم غير او استرجى منكم خير. انتوا كلاب الحاكم واحنا الطير، انتوا التوجيه واحنا السير، انتوا لصوص القوت واحنا بنبني بيوت، احنا الصوت ساعة ما تحبوا الدنيا سكوت. انتوا بعتوا الارض بفاسها بناسها، في ميدان الدنيا فكيتوا لباسها، بانت وش وصدر بطن وظهر، ماتت والريحة سبقت طلعت أنفاسها. وإحنا ولاد الكلب الشعب، إحنا بتوع الأجمل وطريق الصعب والضرب ببوز الجزمة وبسن الكعب والموج في الحرب. لكن انتوا خلقكم سيد الملك جاهزين للملك، ايدكم نعمت من طول ما بتغزل وبتغزل ليالينا الحل. انتوا الترك واحنا الهل، سواها بحكمة صاحب الملك. انا المسجون المطحون اللي تاريخي مركون، وانت جلاون وابن طالون ونابليون. الزنزانة دي مبنية جبل الكون، جبل الظلم ما يكسب جولات اللون. يا سعادة الضابط احبسني، رأينا خلف خلاف، سففني الحنظل وتعسني، رأينا خلف خلاف. احبسني او اطلبني وادهسني، رأينا خلف خلاف. واذا كنت لوحدي دلوقتي، بكرة مع الوقت هتزور الزنزانة دي أجيال، وأكيد فيه جيل أوصافه غير نفس الأوصاف. نخاف يوعى ونوعي ما يخاف. انتوا الخونة حتى لو خلني ظني، خد مفاتيح سجنك وياك واترك لي وطني غير وطنك. قلت لنفسي ما خدمك إلا من سجن. أنا موجود في ميدان التحرير، وإن شاء الله هيجي ناس النهاردة تعترض على الدماء اللي سالت امبارح. مصر اللي فيها رجالة، مصر فيها ناس ما بتخافش غير من اللي خلقها. والله اني احسبكم على خير وارى فيكم رجالا. وان شاء الله النهارده هيبقى يوم تاريخي في تاريخ مصر. الشعب اللي قرر ياخد حقه في يوم واحد، ان شاء الله هيبقى يوم تاريخي في تاريخ مصر. لأول وهلة تشعر الإحساس اللي هو ممكن يسيطر عليكم. ندعو الله ان هو يجنبنا له، اللي هو الفخر. انت ايه؟ ناس من ساعة ابريل 2016 مفيش اي فعاليه او شبه فعاليه او شبه فعاليه او يعني مفيش اي حركه في مصر زي ما انت شايف من ساعه تيران والصنافير. لكن الاستعجال، فانت لما تيجي ده قلنا اطمن انت مش لوحدك، الناس سخنت وبدات تنزل. لكن الحكمه مهمه جدا في هذا التوقيت، مهمه جدا ان احنا نحافظ على بعض. راجعين التحرير ده فخ مخابراتي بامتياز اتوضع لتفخيخ الحملة بعد ان فشلت. هم فوجئوا باصرارنا، كله كان مستني ان احنا هنكمل في الحملة. عملت ضغوط رهيبة عشان نوقف. هم ضغط بقى، ما انت البلد مولعة وقصة وما حصلش. فكانت راجعين احنا التحرير. احمد مش بس قال الكلام ده اصر ان يوجه رسالة لكل المصريين: ما تخافوش، مش هنخسر اكتر من اللي خسرناه. نزل وتصور ورفع لفتة ارحل يا سيسي من امام مجمع التحرير زي ما حضراتكم شايفين. اهو
احمد اتقبض عليه رغم انه واقف لوحده، لا قانون تظاهر يمشي ولا قانون، مفيش حتى اتنين. وبالرغم انه اتقبض عليه احمد ما خافش، ووجه رسالته الثانيه للمصريين من جوه بوكس الشرطه. Regarding the case that I am in right now, I am in the police station car. I'm in the police station car. محدش ياخد التليفون مني. I'm in the police station car and they are trying to take my phone. They are right now trying to take my phone and they arrested another guy with me. They arrested another guy with me and I was alone. This guy was not with me. He's just using the camera to get a photo, but I was alone and there is no crime. The crime in Egypt, despite this is against the human rights, that if you are more than two, this is called this is a crime, or this is a problem in Egypt right now in the Egyptian law. But regarding this, I was alone, and from the cameras of Al Tahrir Square, I was alone. Now I am asking all the human beings all over the world. I am facing the unknown destiny. I am facing the unknown fate. I don't want you, Mr. President, who preferred getting money from the loan, from putting the 10 billion pound Egyptian in the bank to get 1 billion pound Egyptian per year, instead of fixing the train stations, instead of fixing the life in Egypt. This is better. Die, Egyptian people, to let Mr. President live. ربنا يفك اسر. واحمد محي نزل وعبر عن غضبه ومرضيش بالظلم. احمد ابوه لواء سابق بامن الدوله محي عبد العاطي، وكان عضو برلمان سنه 2005. ابوه يعني دوله عميقه مقصل يعني. ونزل قلت لك شوف حضرتك الامن، عشان كده بقول لك الفكره لا تموت. الامن قعد يدرسنا 3 سنين، لازم نقول الحقيقه، وحفظ كل الناس مين بيشارك مرحله اولى وثانيه وثالثه ورابعه ومستوى خامس وسادس في كل حاجه، فعاليات في فرق في حركه ولم كل الناس وحبسهم. لكن زي ما حصل في قصه سيدنا موسى وفرعون، كان في جيل عنده 10 و9 سنين و11 سنه بيتفرج على الثوره بره كل حسابات الامن. هذا الجيل اكتر من 15 مليون، هنفترض ان في 3 مليون منهم قلوبهم قلوب رجاله. الثوره والخلاص والحريه فكره، والفكره لا تموت. تعرف حضرتك لسه معلنين من دقايق على موضوع الفلوس. تاني باكد على حكايه القوس، الفكره اللي قالها استاذ اشرف عبقريه. تحط الجمله بين قوسين مهم جدا. عارفين كم بفضل الله؟ ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كم صورة وصلت لنا ناس كتبت على الفلوس؟ 20,000 صورة على رقم واتس واحد. 20,000 صورة. خش على هاشتاج، ناس نزلت فيديوهات ونزلت البتاع. اتفرج على الهاشتاج اطمن انت مش لوحدك. ده عنواننا الرئيسي يا جماعة، لن يتغير طيلة هذه الفعاليات. ده اللي هنكتبه وده اللي هنقول وده اللي هنطمن بيه بعض. لان اكبر جريمة عملها هذا الانقلاب في هذه البلاد هو تفريق الناس عن بعض. اكبر شرخ اتعمل في تاريخ هذه البلاد، ولازم نضم على بعض باذن الله. لا نملك اي خيارات للنجاة. شوف، كل تمن هندفعه النهاردة لزوال هذه الغمة اقل بكتير من التمن العنيف اللي بندفعه مع استمرار هذا الوضع في مصر. تاني، كل تمن سيدفع اليوم لإنهاء هذه الغمة أقل بكتير من التمن اللي بتدفعه. شوف أنت حضرتك زي التمن مثلا، رغم ان الفترة كاشفة وكل بيكتبوا ربنا خير، من سنة مثلا ما كانش يتباع كذا وكذا، وما كانش الدين اترفع لكذا وكذا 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 مثلا. فأنت تخيل التمن اللي